أعزائي متابعي قناة أنام البشرية، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. عدنا إليكم من جديد وشرح جديد وفكرة جديدة. النهاردة إن شاء الله هنشرح مع بعض. طبعا لاحظوا بس معايا القياسات دي، قطعة قماش 70 سنتي، في الطول بتاعنا 5 متر ونص. يعني بنجيب قطعة قماش 140 سنتي، بنقسمها اتنين ونوصلها ببعضها بطول 2 متر وربع. 2 متر وربع، 2 متر 75 سنتي، زائد 2 متر 75 سنتي بيدينا 5 متر ونص. قطعة قماش 140 سنتي، 140 سنتي بنقسمها اتنين يبقى عرضها 70 سنتي. الطول بتاعها كام؟ 2 متر 75 سنتي، تديني طول 5 متر و50 سنتي. وبعدين بعد ما بنوصلها في بعضها بنقوم طبعا ما ننساش ان احنا نفردها بالمكوة. ده السنتر اللي احنا وصلنا منه القماش، هنسيب فيه فارغ 10 سنتي. بعد ال10 سنتي هعمل علامة داخل فرغة المكنة بمقدار 7 سنتي ونص. الفرغ اللي في السنتر بسيب 5 سنتي من ناحية و5 سنتي من الناحية التانية. يعني أنا معايا قماشة موصول، تمام، أنا بسيب الفرغ كله 10 سنتي. بسيب ال10 سنتي 5 سنتي من ناحية اليمين من بعد الخط اللي هو بتاع الخياطة، و5 سنتي من ناحية الشمال. هيوضح الأمر دلوقتي. المهم إن أنا بنفذ، بعمل عملية تكسير بمقدار 7 سنتي ونص. يعني كل كسرة معايا 7 سنتي ونص، وببدأ من السنتر بعد ما بسيب 5 سنتي من السنتر بالظبط. وطبعا أعمل علامة جوه فرغة المكنة كدليل زي ما شفتوا حضراتكم. وبعمل الكسرات بتاعتي كلها جنب بعضها. الكسرات بتاعتي كلها بتبقى جنب بعضها، يعني مش هسيب فارغ بين الكسرة والكسرة. الأمر بسيط، ومزيد من التوضيح هيأتي إن شاء الله. مزيد من التوضيح، كل ما خطوة بتعدي أنا يعني بحاول أكرر فيها مرة واتنين وتلاتة بحيث إن المعلومة توصل بسلام. وكل ما ننفذ خطوة، الخطوة اللي قبلها هتوضح. وبالطريقة دي بتتوالى عملية تكسير. عملنا 12 كسر، ده السنتر. سيبنا 5 سنتي من ناحية التكسير اللي احنا عملناه، وهنسيب كمان 5 سنتي من الناحية دي الوصلة اللي احنا عملناها. هيبقى الفرق معايا بالظبط 10 سنتي. 5 سنتي ناحية الكسرات، و5 سنتي ناحية الكسرات التانية اللي هنقوم بعملها حالا. بنفس الطريقة اللي عملنا بها الكسرات من ناحية اليمين هنعمل الكسرات من ناحية الشمال. هنقوم بتاني القماش بعد فارغ ال10 سنتي اللي سيبناه. هنقوم بتاني القماش وهندخله داخل فرغة المكنة 7 سنتي ونص، وهنبقى عاملين دليل علشان نمشي عليه. دليل بالقلم، هنعمل علامة بالقلم كدليل نمشي عليه. دلوقتي بقيس الكسرة على الكسرة اللي أنا عملتها. بدل طبعا ما اجيب المتر واقيس، لا، بقيس الكسره على الكسره اللي انا عملتها، وبتاكد من الدليل اللي معايا جوه. والكسره جنب كسره لحد ما اخلص ال 12 كسره اللي انا عملتهم، عشان يبقى 12 في الشمال و12 في اليمين، وفيه بينهم فارغ 10 سنتي. وده برضه هيوضح معانا حالا اكتر واكتر. وده غيرت زاويه التصوير لمزيد من التوضيح. ده الدليل بتاعي اللي جوه، علامه بالقلم من نقطة الإبرة لنقطة القلم بتساوي معايا 7 سنتي ونص. وبقيس الكسرة بتاعتي على الكسرة اللي أنا عملتها قبل كده، بحيث إن الكسرات كلها تبقى قد بعضها.
طبعا مفيش فرق ما بين كل كسرة وكسرة، يا دوب بس الرجل بتاع المكنة تعدي. كده نعد الكسرات دي 1 2 3، ولو تلاحظوا مفيش فرق ما بين الكسرة والكسرة، يا دوب بس مقدار الرجل عشان يسمح بمرور الرجل انها تعدي. دول 12 كسر، الفرق ما بينهم بالظبط 10 سنتي. وهنعد كمان معانا 12 كسر، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. ودلوقتي هنجيب شريط لاصق وهنشوف هنخيطه مع بعض ازاي. بناخد الناحية الناعمة بنثبتها في القماشة من فوق من ناحية الكسرات. طيب الكسرات معايا دلوقتي كتير، طبعا هثبت يعني هأكد على الفتلة عشان ما تتقطعش، وهتجاوز المسافة اللي هي بتاعت الكسرات وبعدين أخيط، مفيش أي مشكلة. ده الفارغ اللي ما بين ال 12 كسرة اللي ناحية اليمين وال 12 كسرة اللي ناحية الشمال، مقدار الفارغ ده 10 سم بالظبط. برضه هتجاوز الكسرات علشان مش هينفع اخيط فوقها لان هما كلها جنب بعض، وبعدين اثبت الشريط اللاصق في القماش. بعد كده الفارغ اللي انا تجاوزت عنه اللي هو اللي انا سبته اللي فوق الكسرات هلزقه بمسدس الشمع. ودلوقتي نعلق قطعة القماش اللي احنا بنشتغل عليها ونشوف هنعمل ايه مع بعض. دول 12 كسرة يمين و12 كسرة شمال، وكلك في السنتر، كلك في المنتصف، الفارق ما بينهم 10 سم فارغ. هنقيس من فوق من عند النقطة أعلى نقطة، هنقيس 10 سم، وهنمسك أول كسرتين في بعض نثبتهم في بعض. طبعا بالإبرة والفتلة هياخد وقت كتير، عشان كده أنا هشتغل بدبوس أو بإبرة تحجيبة علشان الوقت بتاع الفيديو ما يطولش عليكم. دلوقتي انا خدت ال 12 كسره كل كسرتين مع بعض، اذا معايا كام غرزه؟ معايا 6 غرز. ليه؟ لان كل كسرتين مع بعض دول 6 غرز. 12 كسره بمسك كل كسرتين مع بعض، فبالتالي بيديني 6 غرز. وهجيب مسمار او اي حاجه يعني قلم صغير او مسمار يعني او اي شيء كدليل معايا. انا جبت مسمار حوالي 4 سنتي، هستخدمه معايا كدليل علشان المسافة اللي انا هشتغل عليها تفضل واحدة لحد نهاية العمل. وهجيب الدبوس ويا دوب بس اشبك كل كسرتين في بعض. اول عفوا اول سطر بيبقى 6، السطر اللي تحته بالظبط بيبقى 5. طبعا ما تنسوش تعملوا اعجاب للفيديو لو عجبكم الفيديو، وريت تدعمونا بعمل مشاركات حتى تعم الفائدة على الجميع. المسمار اللي معايا ده انا بعمله كدليل علشان المسافة تنها واحدة. وبعد كده بشبك كل كسرتين في بعض، 6 5 4 3 2 1 لحد ما اوصل لغرزة واحدة بس. وطبعا الجنب التاني بيبقى نفس الجنب الاولاني، 6 ده بيساوي ده، 6 5 4 3 2 1. بعد كده بشبكهم الاتنين في بعض من المنتصف بالظبط من تحت اول غرزة. وطبعا الدليل معايا المسمار اللي هو طوله 4 سم، 4 سم 3 سم 5 سم على حسب الدليل او على حسب المساحة اللي انت شغال عليها. المسمار ده في كل غرزة معايا بستخدمه كدليل.
وطبعا وانا نازل بقلل من كل منزل، بقلل غرزة، كل منزل بقلل غرزة. واضح الشكل طبعا امام حضراتكم. وطبعا استخدمت الدبوس علشان اسهل في الوقت، ما بيستنزفش وقت كتير. طبعا بدأنا من فوق ب 12، 6 هنا و6 هنا 12، نزولا 11، 12 11 10 9، وانت نازل لحد النقطة اللي تحت خالص بتساوي معايا غرزة واحدة. طبعا ما تنساش تعمل اعجاب للفيديو عشان عارف ان انت هتنسى. وزي ما شفتم باخد الطرف اللي هو اول كسرة وبثبتها برضو ببنسة او بدبوس على نهايته. وده بيكون الشكل النهائي للعمل بتاع النهاردة. طبعا ممكن نركب منديل شمال ومنديل يمين زي ما ظهر في الصورة المصغرة امام حضراتكم. اتمنى يا رب يكون الشرح عجبكم، ويكون الموديل عجبكم، ويكون الفكرة عجبتكم، وبتمنى مزيد من التفاعل